في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا مغربي انصدم بالاسعار الجزائرية من بعد ما جا الجزائر وشافها بعينيه، من بعد ما كان كيعتقد ان الجزائر فيها الطوابير كما كان كيسمع. المهم الاخوان، هادشي غادي نشوفوا في هذا الفيديو، غادي نرياكتيو عليه. الا ما كنتيش داير like خلي like، خلي شي subscribe، طلع عندي الانستغرام، وبلا ما نطول عليكم نتلاقاو مورا ال intro. I got some hotter shit. I be rocking the show, boy. If I'm not up in the studio, I'm fucking his cash off. Don't you know Polo G skinny tall with the dreads, till a nigga be rapping his ass off. Yeah, I heard you got surgery, you still wanna talk. Okay، بلا ما نطول عليكم الاخوان، يلا بينا نبداو الفيديو. هاد الفيديو ماشي بحال الفيديوهات اللي قبل. بزاف الناس سولوني في الخاص وخلاو لي كومونتيرات: واش الجزائر فيها طوابير على الاكل؟ واش بصح كاين نقص في الموارد الغذائيه؟ الجواب غتلقاوه في هذا الفيديو. كيف جمال النور، جمال الحياة، جمال الطبيعة بعد الظلام، نور على نور، وبضدها تعرف الأشياء. دوز فترة طويلة في الجزائر وتجولتها من الغرب للشرق، وبكل صراحة ولا مرة شفت أو لا تصادفت مع شي طابور. زايد أن أي حاجة احتاجتها كنلقاها في أقرب محل، من électronique، مواد غذائية، حتى من المطاعم، أحسن ما كاين وبأثمنة جد جد مناسبة. طوابير، زعما الطوابير على الاكل، وفهمتي بنادم شاد الصف باش يعطيوه ما ياكل. وهذا مثال من محل البقالة، غنشوفوا فيه إن شاء الله المواد الأساسية شحال دايرة. كما كتشوفوا هذه قهوة 240 دينار، كيقولوا عليها أحسن قهوة هنايا. هذا المحل هذا، هذه 1001 وهذه أروبا. قهوة كاملة، paquet ديال القهوة بأورو صاحبي، والله حتى المعيشة ناضية هنا. أروبا كما تقريبا جوج كيف كيف، نفس الثمن 240 دينار. وكاين ما قل منهم. أتاي كذلك موجود تبارك الله، كاين ديال 280 دينار، كاين ديال 90 دينار. اتاي ب4 دراهم، اتاي ب4 دراهم اصاحبي، واتاي ب4 دراهم هنا راه داير شي 10 دراهم وما عرفت شحال. هذه الشعرية 55 دينار. هذه هنايا قلة ديال الزيت 5 يورو 350 دينار. فيها 5 يترو، 5 يترو ب17 دراهم، ما يمكنش اصاحبي. هنا راه 5 يترو دايرة شي 4 اورو، 5 يترو دايرة 4 اورو. بصحتكم الله الا بصحتكم الجزائريين. 530 دينار. كاين ماشينة الصابون. 3 يترو، 3 يترو مزيانة، 5 دراهم مزيانة، رخيصة رخيصة صاحبي. هذا الصابون ديال الماشينة 590 دينار. هذه فرينة. السردين. هادو هنايا les sauces. والسرديل رخيص صاحبي، ال boîte ديال السرديل رخيص، وعلما بان الجزائر ماشي بلاد ديال السردين. المغرب صاحبي بلاد ديال السرديل وغالي فيها، ما بقينا فاهمين حتى شي حاجة، والله ما بقينا فاهمين شي حاجة بالله. اسعار غاديين وكيتزادوا. هادو هنايا les sauces 320 دينار، 330 دينار. تعطيوني انا ال sauce algérienne، ال sauce algérienne الاخوان كنموت عليها، الهريسه التونسية. غير باش يسهل عليكم الحساب، فالاورو داير 220 دينار. كيما مثلا هاد الطون هذا داير 210 دينار، يعني تقريبا اورو. مثلا هذه باكية ديال الفرماج 24 حبه، شوفوا ثمنها شحال دايرة، 230 دينار، يعني تقريبا اورو. يعني 24 حبه صاحبي. كيف قلنا 220 دينار. 24 حبه صاحبي. نوع اخر من الفرماج حتى هو 24 حبه، الثمن ديالو 265 دينار، يعني زاد عليه شوية. هذه مثلا اشهر مشروب او من اشهر المشروبات الموجودة هنايا سيليكتو في الجزائر، الثمن ديالها 85 دينار جزائري. Confiture. الجدراء 50 ريال صاحبي، 50 ريال صاحبي، 50 بزاف. ما عنديش شي خاوي هنايا ديال الموناضه باش نوريكم بانها نص ايترو، نص ايترو، ربع ايترو ما ساويش جوج 0.25. ربع ايترو ما ساويش 0.25، ساوي كتر. ربع ايترو ساوي 0.30، 0.35 اورو، اما ايترو تساوي دولار، 10 دراهم. لقيت ما نقول انا اخويا، نتفرج ونسكت. 190 دينار، 150 دينار، 165. الناس ديال الشوفان 550 دينار، فيها 400 غرام. غرانولا. كاين 280، 550. الناس اللي كيترينيو ال musculation في الجزائر، بصحتكم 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 ديال بصح. عرفتي تقدر الا ما كنتيش ساكن في الجزائر ما مقدرش، عرف واش المشكل منك. هذا البيض ما شاء الله، هنايا كاخا ديال البيض فيها 8 حبات، دايرة 125 دينار. اللهم بارك. فان شاء الله غادي نديرو المازوت. بالنسبة للمازوت هنايا في الجزائر ارخص من الماء، داير 40 او لا داير 32 دينار اليوترو. السلام الله بخير. الحمد لله خويا. الحمد لله. لا وال بلا وال. شحال داير اليوترو هنايا؟ 29. 29، 29، 29 دينار، 29 دينار، ارخص من الماء. والله الا رخص من مقارنة الماء. باوروبا دركا راه داير شي اورو 50، اورو 60. شحال دركا درنا؟ درنا واحد 27، درنا 47 يوترو، جاتنا 1000 تقريبا، 1400 دينار، بس 5 اورو ونص، 1341 دينار، 47 يوترو، 8 اورو، ما شاء الله. شحال خويا؟ 131. الله يدومها نعمه، هذا ما نقول. لا لا، راه كاينين الطوابير، صدقونا راه كاينين الطوابير، هاكما كاينين مع الدوره، فهمتي؟ اما زعما شافهم. وديما تبقى ان شاء الله هكذا وينقص. علاش ما ينقص؟ اي حاجة تنقص، لا في مازوت لا في ماكله لا في كلشي، حتى الماكلة ما شاء الله عندكم رخيصة. مرحبا بك. لا بخير. الله ينور. المغرب وخير. من المغرب. الله يعطيك الخير. مرحبا بك. انا خوت. هذاك الشيء علاش.